النبض الروح، النبض يشدو والفؤاد يرفرف ويهيم في حب الرسول ويعزف. والشعر مهما اختال في أوصافه فمحمد هو خير من قد يوصف. هو لا يزيد مكانة بمديحنا، بل نحن من بمديحه نتشرف. رقصت حروف الشعر في أبياتها وتألقت وغدت به تتزخرف. هو في دمك العطر يا لعبيره يسمو بروحي في الحياة ويشرف. غرس السعادة في القلوب فأثمرت، واليوم نجني من هداه ونقطف. فبمولد النور الحبيب محمد سمت القلوب وأصبحت تتألف. صلوا عليه وآله يا إخوتي، ولترفعوا أصواتكم ولتهتفوا. واليوم يا وجعي على أوطاننا من كل عدوان بها يتعسف. صارت تقطع جسمها يا سيدي وتذوب في كل الجراح وتقصف. تقتات أمريكا على خيراتها وتسومها سوء العذاب وتخسف. بل إن قادتها بكل وقاحة باعوا العروبة كلها وتوظفوا. صاروا عبيدا للعبيد ودمروا أوطانهم وعلى الخنوع تحالفوا. باعوا القضية لليهود وطبعوا، والقدس يصرخ يستغيث وينزف. أعلام إسرائيل في أوطانهم تعلو، ورايات اليهود ترفرف. طغيان أمريكا بكل صرافة يطغى ويجتاح الشعوب ويعصف. من يردع الطغيان عن أوطاننا إن كان قادتها السمان قد اكتفوا بالشجب والتنديد، بل وتساقطوا في حضن إسرائيل كي يستعطفوا. والله لن ترضى اليهود وتكتفي بسلامهم أبدا ولن يتوقفوا. فلكم أساءوا للرسول برسمة، ولكم تعرض للإساءة مصحف. يا سيدي عذرا، فإن عروبتي ما عاد فيها اليوم من يتأسف. باعت لأمريكا القرار وأدمنت حب الحياة وأصبحت تستهدف. ولربما يوما ستصحو أمتي ويعود قادتها غدا وتكاتف. مبروك المرامي، اليمن.